فونكس صوتيات. السلام عليكم يا أصدقاء. اليوم في هذا الدرس سوف نتعرف على قراءة من قراءات الحرف A، وسيساعدك ذلك في النطق والقراءة الصحيحة. Let's get started. هيا لنبدأ. يقرأ الحرف A في بعض الكلمات أ. لنرى أمثلة عن ذلك. apple apple black black cat cat bag bag hat hat bat bat dad dad rat rat flat flat. شكراً على المتابعة، ونلتقي في الفيديو المقبل إن شاء الله. إذا أحببت الفيديو اعمل لايك، اشترك واضغط على جرس التنبيهات ليصلك كل جديد. Goodbye. إلى اللقاء.